سمعي بنات، انت صرتي زينبيه. إيه. والزينبيات ما يرقصن، شو يسوون؟ أبا. عافية، سوون الله اكبر. حلوين؟ أمين. حلوين. وبعد الزينبيات ما يطلعن بالشارع. قابله؟ قابله؟ عافية. اخر شي خل اعطيك اياها القوية، الزينبيات ما ياكلون حلويات. أبا. ماكو، ما ياكلون حلويات. بس اسمعي، بس اسمعي، okay bye. ولا عندهن فلوس، يعيشن طول عمرهن فقيرات. اسمعي اسمعي اسمعي، بس تدرين شنو؟ يروحن بالاخرة، شنو يريدن ياخذن؟ مكانهن موجود، يطب الركض هيك، يدفرن الباب ويطبن. تعال تعال، اقف اقف اقف، يلا. ينحسد مهدينا.